وتكون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. بسم الله ولا